الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. ما أجمل ذاتك وما أكمل صفاتك وأعظم فضلك على أمتك. فداك يا سيدي النفس والمال والولد. بأبي أنت وأمي يا رسول الله يا حبيب القلوب. نعم، محمد تحن إليه القلوب، محمد تطيب به النفوس، محمد تقر به العيون، محمد دموع العاشقين تسيل لذكره. فأحلم الناس محمد، وأشجع الناس محمد، وأعدل الناس محمد، وأعف الناس محمد، وأسخى الناس محمد، وأجود الناس محمد، وأعقل الناس محمد، وأشد الناس حياء محمد صلى الله عليه وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. ما أجمل ذاتك وما أكمل صفاتك وأعظم فضلك على أمتك. فداك يا سيدي النفس والمال والولد.